شو؟ تبى تكاشمها؟ ها؟ ها كاشمه؟ ايه اعترف اعترف. أمي عبيدان طلعي برا. ماني طالعه. ام عبيدان طلعي برا. وين امك؟ ام عبيدان طلعي برا. لازم اكلمها. ام عبيدان برا. طلعي برا ام عبيدان. मुझे कबूल मैं तुझे कबूल हाय हाय वो मुझे कबूल ام عبيدان. मैं तुझे कबूल आएगा खुदा खुदा गवाह खुदा गवाह। ام عبيدان طلعي برا. اقول لك طلعي برا، ما تطلعي طلعي طلعي مو كويس حشيمه انت، طلعي برا. ام عبيدان اقول لك طلعي برا، طلعي حشيمه. لا شو؟ يلا يا البشكار بعد. والله زين، والله كملت، مو بقاصد الا المشكلة تحصل علي طبعا. شو هذا الكلام وقال داخل البيت؟ شو مستوي؟ شو مستوي؟ ليش؟ ما شايف الفيلم الهندي اللي قدامك؟ عبيط؟ اوه عبيدان ترى وايد كلام كلام قر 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 قر. شو تبغي انت؟ شو تبغي كلام؟ شو ابغي كلام؟ ها؟ قام المشكلة يقول امثال بعد عشتوا. والله الشرع مو عليك. الشرع هذا راعي هذا البيت ولا كان رختك انت وهالدمي انا مالك. ها فخو نعم منو تدري؟ اسمع. هالسامان مالي هناك كان متعلق مو على هاي. يلا. انا ما اقصد هذا. ها. انا اقصد هذاك ام عبيدان ام لسانين. اشوى. انا من سنة البشكات ما علي انا براوي. ما عليك واحد منكم يخبرني تعال. شو احنا تستوي خبرنا. انا جالس يا الحب نسولف، بعدنا ما صرنا مكان هني في الصاله. دشت عليه. الحب الاسود الوجه مالك عليك والله ولك عليك قوية بعد. يا ام عبيدان هذا البيت له خصوصية مالك. يلا ما يصير دخلني نفسك داخل في السر، يلا روح. داخل نفسك خصك؟ يلا لا. والله زين يقول مسايعة علي، لكن ابوي خرب عليكم، ترى البيت صار خلاص خربان، كل من هب ومن دب. برا برا يلا. عليك انت تروغني ما هي برا. ما عليك ما عليك فخر الدين، حسبي الله عليكم عليكم برا، حسبي الله عليكم. اول مرة اشوف حرمه ملتحيه. شو؟ اخي يوسف انت غلطان يا ريال. شو؟ انت غلطان يا ريال. افا فخرون جلبت علي. جربت عليك انت هذا ما يصير داخل بيت حرمه يعني يجري، هذا يسمونه خلوه غير شرعية. فخر الدين؟ ها. كيف تدخل غير شرعية؟ خلوه غير شرعية يعني لما تكينا من ام البيدان ومن البشكار. ليش يا ريال؟ من سمعت خلوه شو جربت؟ يلا نام. حبيبي سليني انا عن خلوه غير شرعية، 15 سنة خبره في السالفة. ماما انت سيري الحين دكان مال بابا وبراطم. سيري عنده انا بعدين اجي. okay حبيبي bye bye. بيت محيوس انا وقلب محيوس والله. تعالي. قصدك الله يا دورة الاتصالات. شو قلت يا البشكار؟ لا اقول دور الاتصالات مو طبيعي. متوقف يوم قالوا. ما ادري ما فينا ما ادري يمكن اجاز؟ والله يمكن انا متابعه. لا بس انا سمعت شيء توي. والله وراسك. ها؟ والله ما قلت غير كلام. لا. والله راسك. شوف هاي الباروكه انا انزلها ترى انا راسي. يا ريال خليني ذباحه فيها والله يعني جت علينا كل الشباب في المسرحيات وزبونهم. الو. فخر الدين. لا يا فخر يا بنت السوق. يا بابا فخر شو؟ الدين فخر الدين. شو؟ وين رايح السوق؟ حطيته في الكبت وما حصلته. دوري بعض الفرنين مني اي ما اعرف وين ولد مالك جسوم. فخر الدين. اه. يا شو تسوي سؤالك؟ انا ما اعرف وين نروح. فخر الدين طلع لي ريلة جسوم ماما، والله العظيم اذا ما طلعت ريلة جسوم بسوي شيء في عمري. شوف وهذا بيت مجانين ناقصين شو بتسوين يعني؟ والله العظيم بشرب غاز. لا لا غاز احتمال بسيط، شو عندك غير؟ بشنق عمري من ريولي وبموت. يلا بيستوي رابع واحد ينشنق في المسرحيات، يلا روح. فخر الدين الغلط مو منك انت، الغلط مني انا اللي عطيت انك وين. يا بابا سير شوي. والله اخوي بخليك سفرك شو. سير لا سفرك سفرك. يا راعي اللي قاعد النار الثاني لف داخل الفريق يا رجال. خلي تقال يا اخي ما تقال فيه. شو هذا؟ يا سلام، شو هذا؟ ازهار مريم. بس بصراحة ماما مستوي مثل بارني. شو؟ قصدي باربي. انا باربي يا رئيس عصابة الشياطين. كل شيء مقبول منك. زين قول لي، سويت كل شيء اللي قلت لك عليه؟ كله ترتيبات ماما مثل ما يبغى. ترى ابو محيوس جاي. تمام، انا بعد سويت لك هذا القصيدة مشان تجهزها حق هات هات هات. هذا زين. ها؟ اشوف. كل شيء من برا بالوزن. هي زين ان شاء الله. يلا اتصل بالمخمل بشغله هنا.